اللهم بارك، اللهم بارك. فين الخير؟ لا الله، الخير الحمد لله، الخير موجود الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، والخير هادشي راه موجود، الخير موجود الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. معكم ماهر ابراهيم، مجهز وتاجر السمك وعضو في الكونفدراليه تجار اسواق المغرب. كنتواجدوا في السوق ديال إنزكان بما كاين واحد الكمية كبيرة تبارك الله. اليوم واحد تقريبا واحد 12 كاميو ولا 14 كاميو من غير الشاحنات، من غير الطوموبيلات الصغار. وكنشوف واحد الجنادات في كازانا نهار 8 في الشهر. عندنا هنا التصريح ديال الباطوات اللي دخلوا لكازا. كاين تقريبا 23 bateau اللي دخلت لكازا. وبالنسبة للحوت كاين ال mélange، كاين نص سرديل ونص الانشوبه. الحوت ما فاتش، كانت 180 درهم حتى 150 درهم حتى 130 درهم باش كملوا. وما يمكنش الحوت، ما يمكنش السرديل يوصل 40 درهم في كازا. هذا المشكل خص الناس المراقبة يتحملوا المسؤولية. الوزارة كدير خدمتها، المجهزين كيديروا خدمتهم، التجار كيديروا خدمتهم. كنحملوا المسؤولية للناس ديال الاسعار، وخص السلطات يراقبوا هاد الشيء اللي كيديروا هاد الناس ديال التسقيط اللي كيخرجوا هاد سميتو. وبالنسبة احنا مقبولين على رمضان، كاين كتعرفوا بما الجنوب دابا مسدود، ان شاء الله نهار 15 في الشهر غادي يطلق. بها كنشوفوا هذا الشيء اللي كاين في الدار البيضاء تبارك الله ديال السمك. هذا ما عمرنا لاحظنا في هاد الشهور. ديما كيكون هاد الشهر، شهر 2 شهر 3 كيكونوا ناقصين، ولكن تبارك الله كاين واحد الكمية كبيرة. كاين اليوم في الدار البيضاء كاين الحوت اللي وصل حتى 120 درهم للصندوق. إنزكان دابا كاين 170 160 حتى 150 درهم، والحمد لله هذه مؤشرات الخير. ولكن بالنسبة باش هاد الناس اللي كيخرجوا الحوت ويبيعوه ب 40 درهم، يسقطوه ب 40 درهم، راه خاص هاد الناس يتراقبوا وخصهم مراقبة. هاد الناس خصهم، انا ايضا هاد الناس اللي كيديروا هاد المشاكل راه كيديروا واحد الضجة كبيرة في وسط المواطن. وكنوجهوا للمواطن دابا هاد الشيء باش يعرفوا بما الناس اللي كيشروا عندهم الحوت، الا جاب الله هاد 40 درهم كيقولوا في السردين 40 درهم، خصهم يمشوا معاهم حتى عند البوليس. ما هادشي ما خصوش يكون في سميتو، ما خصوش يكون في المواطن.